بكره يوم العطلة ولو. وانا بكره كل الايام. بحس هيك انه يوم الجمعة يعني كلياته ظهر. كيف؟ بتحب الظهر؟ اعوذ بالله، موت احمر. ما حدا بيطيقه، فما بالك انا احساسي بيوم كامل من الصبح للمساء كله ظهر. شو بدي اعمل بنجوى يا روب؟ عم شو طلعت حقيرة. نبهتك ما سمعت. احسن شيء ابو دهين انك تطنشها. انت ليش كل الحلول عندك بترجع للتطنيش؟ لك يا ادهام، نجوى ما بتغبر عليك حمارة، لانه okay لطشت الفكرة، بكره ببين انه ما لها علاقة. بعدين هذا قطاع خاص، الفرنك محسوب وقتها بيندفع، حتى لو كانوا اصحابه مو تعبانين فيه. اصلا انا مو بقيان هون. ليش مشان ابوك؟ انت مستقلها الفضيحة؟ لك ايه يا ابو دهين، مو مستقلها، بس يعني انت بدك تطنش. بكره العالم بتلعي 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 بالقصة، بعدين بتنساها. رجعنا لطنشها. عن جد نيالك. طبعا نيالي، مو انا سوري؟ ادهم، شو في أسوأ من انه اخر شيء بدك تموت، واول على اخر بدك تموت؟ ولك ايه عيش ولو. بس لامتى بدي تم دور على وحده؟ بتلاقي كل البنات عم يشكوا من الوحدة، لما الواحد بيجي بيحكي معهم بلشوا بيتشرطوا، دنيا وسيم وعايش بنعيم وما بعرف شو كمان. لك ما تتزوج انت، لانه شكلك بحياتك لا حتعرف تطبي ولا تعرف تظبي. تزوج. وين؟ على الصوفايه ببيت اهلي ولا على تواليت الفرنجي؟ لك امن دبر شيل حط. ولك يا اخي ما بدي تعرف لي على شي وحده بالاول لحتى اروح اخطبها. اخلي امك تخطب لها، ولا قل لك ريما. شبه ريما؟ هنادي لسه على احلى واحلى. هنادي حلوة بس كبيرة. كبيرة؟ مين بلش تشرط ادهام؟ فعلا انك دب.